الانتقام بايدي. انا ما رح اسكت عن حقي حتى لو القصة صار فيها دم. انت ما عندك، انا عندي. انت واحد. احكي بلا ما كسر عظامك، احكي يا ابو العز. عملتيها يا بنت الحرام. يا سيدي جنان، وما هيك بدي ساويها. مو على كيفك. ما رح خليكي تتجوزي هذا الواطي اذا بتخرب الدنيا. إذا ما رح توافق على جوازتي من طبنجة رح اتجوزه من راسي. الله يكون بعونك اذا علقت بين ايدي، ورحمة ابي لعتمك حياتك، ما في حدا بالدنيا رح يحميك مني. غازي بيك قتل فارس ابنه لأبو العز. شو هالايام اللي وصلنا له لك عمار؟ خالي بيقتل ابن اخته؟ مشان هيك بدي خليها تقر كيف وصلت لهم ووين راحت فيهم. معنات حكيك انه رقبتنا صارت بايدها لهالمجنونه. سيرة فارس على لسانك ما بتجيبيها مرة ثانية. تاري كان معه حق ابو العز وقت اللي طلع. حارة القبة الموسم الثالث، يومياً على صفحة سيرتا شامي عبر الفيسبوك. رمضان يلمنا.